لا لا. والله العظيم. مستحيل. انطيته. روح، اليوم تشتري لك قميص جديد وساعة جديدة. ولد. وبطريقك حلق رجاء. اها. حبيبي، حياتي. اخذ كل شيء بعد. تاج راسي، اشكرك. ترى انت بعد ما تعرفيني. نعم. انا كريم وبالكرم معروف. انصدمت، انصدمت بصراحة. يعطيك العافية. حمودي حبيبي، ابن عمي، شلونك؟ شلون صحتك؟ والله انا و my lady يعني طالعين بمطعم وقاعدين نتونس وكذا. وطيت كرامية لو بالمطعم 1000 دينار. ما صدق؟ ابقى ويا عفط، ابقى ويا عفط. كابتن، تعال في قلبك. تعال. الكابتن، هذا حمودي ابن عمي. زين. يقول لي يعني انت وين؟ وسولفت له، قلت له طيتك كراميه، سولف لي فدوى قلبك، ما جالس فدوى قلبك، سولف لي سولف لي. الو، ها حبيبي، سواء صاحبكم كريم طانا الف. قل له قل له إيه.